ألو، معاكم الشروق. معانا ريما فرحان، أسئلتنا سهلين، مع شروق سهران، ديما معانا رابحين، غادي télécommande معانا branchés، البلاطو ديالنا يقدر يربح كل شيء، وديما رابحين، كل المشاركين طالوزك يا فنان، راك تجاوب devine، سافر لكل مكان، هذا البلاطة يا دراوي، شبكتنا تربح، برامج من كل نوع، وركز راح تفرح في عقلنا مثل اللي يقول، وديما رابحين، كل المشاركين. مساء الخير، مساء النور يا احلى جمهور، ان شاء الله تكونوا فوتوا un bon week-end. انا توحشتكم بزاف وتقلقت على نهار الحد. رايحين نجوزوا كاع la semaine ensemble ان شاء الله، ورايحين تربحوا. اللي ما ربحوش السيمانة اللي فاتت ان شاء الله يربحوا هاد السيمانة، وان شاء الله تربحوا اليوم. عليكم نتوما غير تعيطوا لنا في الهاتف، راكم تشوفوا هنا النومر هادو، هاد les numéros، عيطوا لنا فيهم وان شاء الله تربحوا. تتصلوا بيا. توحشتكم توحشتكم، راني فرحانة. يلا نذكركم، بالك معكمش ناسين شوية، كاين جوائز اليومية اللي رايحين تربحوها اليوم بالاتصالات. يلا jingle. ديما رابحين مع قناة الشروق، قناة العيلة. عدد كبير من الجوائز تربحوها طيلة شهر رمضان مع ياسمين عماري في برنامج ديما رابحين. عندكم جوائز يومية، تشكيلة واسعة من منتوجات شركة كارتانا مع خاتم من ذهب، قسيمة شراء بقيمة 30,000 دينار جزائري مهداة من طرف ياسير إكسبريس، تشكيلة من الأواني المنزلية مهداة من الموزع الرسمي لمنتوجات أواماس الجزائر، ساعة يد رجالية ونسائية مهداة من مجمع الشروق، تشكيلة واسعة مهداة من طرف شركة لوفينا، تشكيلة واسعة مهداة من طرف شركة ميسكلار. الشروق معاكم تفرحكم وتقولكم ديما رابحين. يلاكم شفتوا الجوائز اليومية اللي رايحين تربحوها معنا. أول اتصال اللي غادي يربح تكون عندها منتجات شركة كارتانا، راكم تشوفوا هاد الصوالح راهم موجودين هنا، ولا خاتم من ذهب. الو الو، عندنا اتصال، عندنا اتصال شهرزاد من تيارت. مرحبا بك شهرزاد. صحة فطورك. صحة فطورك حبيبة، كي راكي؟ ça va الحمد لله. انتيا كيفاش فوتي ال week-end؟ ريحتي شوية؟ ça va ça va، بدينا نوالفو c'est bon. مرحبا بك اختي، واش رايك في الجوائز تاعنا، عجبوك؟ بزاف. بصح راكي تبعتي les selfies انتيا ولا والو؟ نبعد كل يوم. بعتي راكي شفتي السيمانة اللي فاتت بزاف فرحوا بزاف ربحوا، وان شاء الله انت ثاني تكوني معنا من الرابحين. يلا نذكرك بالفقرات اللي عندنا. عندك اول اتصال، تما راه عندك الاختيار. يلا لغزك يا فنان، تابع شبكتنا، كمل مثل quiz يا دراوين و l'objet نسيته ثاني. واش تختاري شهرزاد؟ نختار كمل مثل. كمل مثل، يلا رايحين نشوفوا jingle كمل مثل. في عقلنا مثل اللي يقول، وديما رابحين. كمل المثل، لا يعجبك نوار الدفل. لا عجبك نوار الدفله. يلا شهرزاد، عارفه هذا المثل؟ لا عجبك، إلا عجبك نوار الدفله، لا يعجبك نوار الدفله. ما يعجبك نوار لا الدفله. الواد داير عامل لايك. اكي سامعه بهذا المثل ولا لا؟ يهضر على طفله، هاني نساعد فيك. لا لا يا راه في الواد داير لايف، لا يغرك زين الطفلة حتى تشوف لك عايل. نيشان نيشان، مبروك اول اتصال. مبروك عليك كارتانا. يلا عندك الاختيار، كارتانا، عندك خاتم الذهب ولا عندك les. produits تاعهم. مبروك شهرزاد. يلا نشوفوا الاجابه. Jingle. الجواب تاع المثل: لا يعجبك نوار الدفله، في الواد داير ضلاي، ولا يغرك زين الطفلة حتى تشوف الفعايل. في هذا المثل اللي يقول. Voilà، مبروك عليك شهرزاد. هذا كانت اول اجابه نيشان واول اللي عيط لناها. شوفوا، بديناها بالربح. يلا عاودوا عاودوا، كثروا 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 les appels باش نهضر معاكم وباش تربحوا بزاف جوائز راهي تستنى فيكم. يلا، تاني كاين جائزة اليومية Miss Claire من عند Miss Claire، عندهم des produits de beauté magnifiques. ثم الاتصال الثاني اللي رايح يعيط لنا غادي يربح Miss Claire. يلا سباك سباك ستوك ستاك. اتصال فتيحة من ميلا، مرحبا بك فتيحة. الو الو فتيحة، اكيد تسمعي فيا فتيحة؟ اسمعيني من التليفون، نقصي la télévision فتيحة. الو الو، انقطع الاتصال فتيحة، dommage dommage dommage. معليش، يلا نتصلوا عندنا واحد اخر، عندنا اتصال واحد اخر. منال ام عبد المجيد، يلا عندنا اتصال اخر من مدية. مرحبا بناس المدية. الو، مساء الخير. مساء النور، مرحبا بك حبيبه. لاباس؟ واش راكي انت؟ بخير؟ Ça va الحمد لله، وانت كي راكي؟ والله الحمد لله، توالي عليك. ربي يخليك، راكي مع هذا رمضان؟ والله غير الحمد لله. كيف فوتي ال week-end؟ ها والله كيف فوتي ال week-end؟ الحمد لله. آه الحمد لله يا ربي. توحشتيني شوية ولا ما توحشتينيش السبت والجمعه؟ والله غير توحشتك وعجبني المسلسل اللي راكي تلعبيه، والله ما شاء الله. والله لا حتى انا توحشتكم بزاف بزاف، وليت ça y est هذاك وليت غير نفطر نتقلق غير وين يكون عندي les appels ونحكي معاكم، والله ça y est ولات عندي عادة دروك. والله توالفتينا. ربي يخليكم، ربي يخليكم ليا. يلا الله يسلمك. ام عبد المجيد. نعم. عندنا الفقرات اللي بقاو لنا هي لغزك يا فنان، تابع شبكتنا، ال quiz، يا دراوين و l'objet. واش تختاري حبيبتي؟ L'objet هذه وشني؟ ثقافة عامة والله وش؟ لا، l'objet كاينه حاجة في البلاطو وما وراوهاليش بعاني، زعما ما وراوهاليش باش ما نوريلكمش. منال قولي لي ورا l'objet. الو الو، ما حبيتش تقول لي. والله شوفي، كاين un objet اللي ماشي موالف تشوفيه في البلاطو، حاجة محطوطة هكا في البلاطو، الا راكي تشوفيه اختاري l'objet، الا ما كيش تشوفيه اختاري سؤال اخر. ولا كي تتبعي بزاف شبكتنا الشروق، اللي راكي تفرجي بزاف المسلسلات وراكي تشوفي كاع واش راه يصرى في la télévision في الشروق، يلا اختاري تبع شبكتنا. شوية مسلسلات مانيش متبعة مليح. الا شوية خليك من هاد la question، روحي لحاجة واحدة اخرى. ما عرفتش شنو. عندنا ال quiz، نبينوا لك صوره بالك تعقلي على فنان ولا فنانه. ديري لي مالي صوره هذه ونشوفوا، ان شاء الله نجيبها ان شاء الله. يلا نختاروا ال quiz. ديري صوره اي هذه. يلا jingle. وديما رابحين كل المشاركين. لمن هذه الصورة؟ يلا شكون هذا اللي راه مور هاد la photo؟ هذا الفنان رابح درياسة، الله يرحمه. الله يرحمه. مبروك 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 حبيبتي. الله يسلمك الله يسلمك. اليوم يلا ربحتي معنا Miss Claire، ربحتي معنا les produits Miss Claire، وكثرينا وبعثينا des selfies باش تدي الجوائز الاسبوعية اللي هي اكبر. ان شاء الله تكوني من الفايزين. يلا غادي نذكركم كيفاش تقدروا تربحوا الجوائز الاسبوعيه. تبعتوا un selfie، موراكم تكون شاشة ولازم نشوف باللي راكم تتبعوا ديما رابحين. تبعتوا un selfie، موراكم ديما رابحين، الاسم، اللقب ورقم الهاتف. ما تنسوش الاسم واللقب ورقم الهاتف، على خاطر السيمانة اللي فاتت شفت بلي الناس بعتوا des selfies وما بعتولناش le numéro تاعكم، donc dommage هكا تطيح فيكم وما تربحوش. يلا بعتوا لنا في الصفحة الرسمية لقناه الشروق، ما تنساوش كما قلت لكم. يلا نشوفوا VTR الجوائز الاسبوعيه. جوائز أسبوعية في انتظاركم، ما عليكم غير تبعتوا لنا سيلفي تاعكم مع البرنامج، بلا ما تنسوا ذكر الاسم واللقب ورقم الهاتف على الصفحة الرسمية لقناة الشروق تيفي على موقع الفيسبوك، وراح تربحوا معنا غرفة نوم مجهزة مهداة من طرف شركة كاربن، صالون فاخر مهدى من طرف شركة Meuble Plus، تشكيلة من الأجهزة الكهرومنزلية مهداة من مجمع إيغيس، عمرة لشخصين إلى البقاع المقدسة مهداة من طرف مجمع الشروق. الشروق معاكم تفرحكم وتقولكم ديما رابحين. يلا راكم شفتوا الجوائز الاسبوعيه، كما قلت لكم انتم عليكم تبعتوا غير un selfie، هذا ما كان في الصفحة الرسمية لقناه شروق في الفيسبوك. يلا نشوفوا عندنا اتصال اخر. الو، ام محمد من سعيده، مرحبا بك. نقصي la télévision الله يحفظك. الو، مساء الخير، نقصي la télévision باش نسمعك. الو، السلام عليكم. السلام، كي راكي حبيبه؟ صحة فطورك. صحة فطورك اختي، راكي بخير؟ الو، صحة فطوركم. بالك راكي زعفانه ولا غالبك رمضان؟ الو. نقصي la télévision باش نقدروا نسمعوك مليح الله يحفظك. نقصي la télé، نقصي la télévision، نقصي لها، نقصي لها. سمعيني في التليفون. انا مانيش نسمع فيكم. Parce que راكي شاعله la télévision، بعدي عليها شويه. يلا باش تربحي معنا جائزة يومية من عند قناة الشروق. الو الو الو. يلا عندك الا ربحتي اليوم عندك جائزة ساعة يد ولا رجالية ولا صايرة كي تسمعي فيا؟ الو، مانيش نسمع فيك من التليفون. انقطعت اتصال، dommage dommage. Bon نعاود نذكركم اللي رايح يربح الجائزة اليومية دروك، اللي راح يربح هاد la question يدي جائزة من عند قناة الشروق. كاين ساعة للنساء ولا للرجال؟ الو، عندنا اتصال. الو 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 الو، مساء الخير. الو. علي. الو علي. علي كي راك؟ غاية. راك غاية؟ صحة فطورك. صحة فطورك، الله يسلمك. علي شحال عندك من عام؟ عندي 12 سنة. عندك 12؟ واه. الله يبارك. وكيفاش حكمتنا؟ بابا كيعيط ولا ماماك ولا انت راك تعيط؟ عيط شحال من خطره. ايام مليح من عيطنا شحال من خطره، يا c'est bien. يلا تشوف معنا الاختيارات، تلعب معنا علي؟ يلا نشوفوا. يا دراوين. يا دراوين؟ ايا نروحوا نشوفوا يا دراوين. هيا jingle يا دراوين. وين هاد المنطقة؟ وين جاية هاد البلاصة عالي؟ علاش خمم شوية؟ خمم شوية. برازيل. هيا خمم خمم. ريو دي جانيرو. Ouais، bravo bravo، برازيل. ما كنت عارفه والله، لكن محيريني هاد génération هادي. يلا عندك هديه، عندك تختار ساعة تاع نساء ولا تاع رجال كيما تحب. مبروك عليك علي، bisous. يلا نذكركم بالجوائز الأسبوعية ونعاودوا نرجعوا الاتصالات. Pardon pardon، الشهرية. يلا نذكركم بالجوائز الشهرية. راني صايرة، راني بديت على بالك خاصني قهوة، ما حطوليش القهوة. ها voilà. وفي ليلة العيد راح تكون جوائز كبرى، ما عليكم غير تبعتوا لنا السيلفي تاعكم مع البرنامج، بلا ما تنساو ذكر الاسم واللقب ورقم الهاتف على الصفحة الرسمية لقناة الشروق تيفي على موقع الفيسبوك، وراح تربحوا معنا طقم فاخر من الذهب الخالص مهدى من طرف شركة لوفينا، رحلة لشخصين إلى بلد الأحلام جزر المالديف مهداة من طرف شركة ميسكلار، والجائزة الكبرى سيارة فخمة مهداة من مجمع فاديركو علامة كوتكس. الشروق معاكم تفرحكم وتقولكم ديما رابحين. راكم تشوفوا فيها. يلا هذه هي الجائزة الكبرى إن شاء الله اللي تربحوها ليلة العيد إن شاء الله يا ربي لا ربي حيانا. غادي تربحوا هذه السيارة من عند كوتكس، عندكم كذلك parure من ذهب من عند لوفينا، وميس كلير ثاني يقلشوكم يبعثوكم في un voyage pour deux personnes les Maldives. يلا انتم عليكم تبعتوا غير des selfies، هذا ما كان des selfies في القناة الرسمية، في الصفحة الرسمية لقناة الشروق في الفيسبوك، وما تنساوش الاسم اللقب ورقم الهاتف. يلا عندنا اتصالات ولا مازال؟ عندنا شيماء من تيارت. يلا الو الو الو، مساء الخير شيماء. نقصي la télévision شيماء الله يحفظكم، مين تعيطوا لي نقصوا غير la télé هكا باش نقدر نقصر معاكم، نقعدوش نصمطوها كل دقيقة نقول لكم نقصوا la télé نقصوا la télé نقصوا la télé وهضروا معايا حبيبتي. صح صح. ان شاء الله تربحي معانا ياسير اكسبريس 30,000 دينار جزائري من عند ياسير اكسبريس لو كان تجاوبي نيشان. صح. OK، كي راكي شيماء؟ لاباس. راكي بخير؟ لاباس. Ça va؟ شحال عندك من عام؟ الحمد لله 12 عام. عندك 12 عام. اليوم كاع عولتوا على 12 عام، اليوم كاع اللي عيطنا 12 عام. مرحبا بك شيماء، ان شاء الله تربحي معنا. يلا شوفي الفقرات اللي بقاو لنا. يلا شيماء شوفي معنا، عندك لغزك يا فنان، تابع شبكتنا، عندك يا دراوين، non يا دراوين ça y est، l'objet ايه بالخفه، لغزك يا فنان، تابع شبكتنا، وعندك l'objet في البلاتو راه موجود اللي ماشي موالف تشوفوه. صح، عاونينا شوية. واش تختاري؟ صح قلت لك عاونينا، صح غير اختاري ومن بعد نشوفوا ساهل. هيا شيماء. L'objet ما بغاوش يقولوا لي ورا. يلا l'objet jingle. لا l'objet حقا، ايا وروا حقا ماشي jingle، لا خصكم توروا البلاطو. راني نضحك، راني نضحك على خاطر ما بغاوش يوروا لي وراه l'objet باش ما نعاونكمش. قولي لهم يعاونونا شوية. راكي تشوفي دوك نوض لهم، دوك نوض لهم. الو قناة شروق. والله نحوس عليه. لا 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 والله ما بغاو يوروهولي. الو منال، ما تربحيش العيب منال. الو ستك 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 ستك. يلا لقيتيه ولا لا شيماء؟ الغرب. لقيتي ولا لا؟ الغرس. وشنو شا قالت؟ الغرس الغرس. الغرس، non malheureusement، للاسف. حبيبتي معليش تعاودي تعيطي لنا وان شاء الله تربحي. بعتي سيلفي، بعتي سيلفي، ان شاء الله تكون جائزة اكبر من هذه، تكوني من الفائزين. يلا نشوفوا un autre appel. الو، ما عندناش un appel، فحنستناو. يلا نذكركم بالجوائز الاسبوعية اللي راهي قدامي، راكم تشوفوه هنايا، chambre à coucher كاربان اللي رايحة توفر لكم une belle chambre à coucher. عندنا كذلك Meuble Plus، يلا نشوفوا le salon Meuble Plus اللي رايحين تربحوه ان شاء الله. وثاني عندنا الاجهزة الكهرومنزليه ايغيس قيمة 25 مليون، تقدروا تختاروا حاجة من هادو ولا تختاروا قيمة 25 مليون، تختاروا واش حبيتوا عند ايغيس. وكذلك الشروق رايحين توفر لكم عمره لشخصين ان شاء الله تكونوا من مكتوب. يلا انتم عليكم غير تبعتوا un selfie في الصفحة الرسمية للشروق في الفيسبوك. يلا نروحوا نشوفوا la chanson ديما رابحين ونرجع لكم باتصال. الو، معاكم الشروق. معانا ديما فرحان، اسئلتنا سهلين، شروق سهران، ديما معانا رابحين، غادي télécommande صنعانا branchés، ال plateau ديالنا يقدر يربح كل شيء. الو الو شروق وديما رابحين، سؤال سهل كل المشاركين، طالوزك يا فنان، ركز جاوب devine، سافر لكل مكان، هذا بالعطايا دراوي، بشبكتنا تربح، برامج من كل نور، يركز راح يفرح في هذا الممثل اللي يقول. الو الو شروق وديما رابحين، سؤال سهل جاوب كل المشاركين. ديما معنا رابحين في برنامج ديما رابحين، تكونوا رابحين معنا 100% ان شاء الله. بالي عندي un appel من قسنطينه، عندنا اتصال من قسنطينه، ام البنات. الو الو الو، مساء الخير. مساء الخير، صحة فطورك. صحة فطورك، كي راكي؟ كي راهي قسنطينه؟ والله غير لاباس، ما عليكش. انا موالف نفوت بزاف، انا ندير بزاف les concerts في قسنطينه، وتوحشتكم على بالك، جمهور قسنطينه توحشتو. يتوحشك الخير، مرحبا بك عندنا. ربي يخليك ربي يخليك، على بالكم ما نجي لقسنطينه نزيد 4 كيلو 5 كيلو. مرحبا بك. طيبوا غاية، طيبوا مليح، وتعرفوا تكرموا وتعرفوا تعرضوا وتضيفوا وتكبروا بالناس. نحبكم نحبكم. ان شاء الله تكوني من الرابحين معنا. ربي يخليك. يلا قولي لي، كاين نهضروا على الطياب وكاع، تبغي مواعين شوية؟ نعم، تبغي المواعين؟ ايه، كاش ما كاين وحده ما تبغيش المواعن. واه كي شفتي. ايا ان شاء الله، شوفي لو كان تربحي غادي تربحي كامل هاد المواعين من عند OMS. ونقول لك حاجة، qualité، حاجة ثقيلة، qualité top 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 top. ايا ان شاء الله تكوني من فائزين. يلا نشوفوا الفقرات اللي بقاو لنا. عندنا بقاو لنا لغزك يا فنان، تبع شبكتنا، و l'objet. لغزك يا فنان. يلا نشوفوا لغزك يا فنان jingle. المشاركين، لغزك يا فنان، ركز جاوب devine. مساء الخير عليكم، صحة رمضانكم وصحة فطوركم. معكم رامي غزالي وجيتكم اليوم بهذا اللغز. قاعد مربع والخير يجيه، الكلام ما يتكلم والحق يعطيه. يلا كانت معنا رميسة غزالي، نحيوها ونقولها صحة رمضانك وصحة فطورك. يلا فهمتي شوية اللغز؟ مانيش نسمع parce que راني منقصة la télé. يلا نعاودها لك. نعم. إيه. قاعد مربع والخير يجيه ومن بعد والكلام ما يتكلم والحق يعطيه. الميزان. الميزان، bravo bravo bravo، مبروك، تصفيقة حارة. يلا شوفي واش ربحتي، تشكيلة من عند اوامات magnifique. اكيد تشوفي، يلا نشوفوا الإجابة باللي عندك الحق. الإجابة من فضلكم. يا درا عرفتوها ولا مازال؟ الجواب هو الميزان. يلا العظيم، الله يبارك، اليوم غادي ندير l'émission تاعي في 15 minutes وكاع كلشي غادي يدوه، كلشي غادي يربحوه. ايا ونروح للدار نرقد direct. والله راني فرحانه، مبروك على كل واحد. راكم شفتوا، تتصلوا بينا، ما تخرجوش يديكم خاويين، toujours عندكم جوائز شابه. وما تنسوش ما تنسوش ما تنسوش تبعتوا لنا des selfies باش تربحوا le salon، تربحوا la chambre à coucher، تربحوا la parure، la voiture. ايا انا مقنشينكم. يلا عندنا اتصال ولا لا؟ وما تنساوش انا عندك في بداية الاسبوع وراه كاين بزاف جوائز، الا ما قضبتوناش اليوم ان شاء الله تقبضونا غدوه، وهذه هي كل واحد وظهره. يلا نشوفوا VTR الجوائز الاسبوعية والشهريه. أسبوعية في انتظاركم، ما عليكم غير تبعتوا لنا السيلفي تاعكم مع البرنامج، بلا ما تنساو ذكر الاسم واللقب ورقم الهاتف على الصفحة الرسمية لقناة الشروق تيفي على موقع الفيسبوك، وراح تربحوا معنا غرفة نوم مجهزة مهداة من طرف شركة كاربن، صالون فاخر مهدى من طرف شركة Meuble Plus، تشكيلة من الأجهزة الكهرومنزلية مهداة من مجمع إيغيس، عمرة لشخصين إلى البقاع المقدسة مهداة من طرف مجمع الشروق. الشروق معاكم تفرحكم وتقولكم ديما رابحين. وفي ليلة العيد راح تكون جوائز كبرى، ما عليكم غير تبعتوا لنا السيلفي تاعكم مع البرنامج، بلا ما تنساو ذكر الاسم واللقب ورقم الهاتف على الصفحة الرسمية لقناة الشروق تيفي على موقع الفيسبوك، وراح تربحوا معنا طقم فاخر من الذهب الخالص مهدى من طرف شركة لوفينا، رحلة لشخصين إلى بلد الأحلام جزر المالديف مهداة من طرف شركة ميسكلار، والجائزة الكبرى سيارة فخمة مهداة من مجمع فاديركو علامة كوتكس. الشروق معاكم تفرحكم وتقولكم ديما رابحين. تاك عيط باك. يلا رجعنا معكم، شفتوا الجوائز الأسبوعية والشهرية، وعندنا تاني جوائز اليومية مازالها تستنى فيكم. عندكم هاد les numéros اللي رايحين تتصلوا بنا، يلا كتفوا الاتصالات باش هكا تربحوا جوائز اليومية، مازال باقي الفرصة. يلا عندنا اتصال منال. الو، مازال ما عندناش اتصال؟ عندنا اتصال أمينة من تبسة. سلام، صحة فطورك. الو أمينة. الو سلام، مساء الخير أمينة. مساء الورد، كي راكي؟ الحمد لله يعيشك، صحة فطوركم. صحة فطورك حبيبتي، صحة فطورك. أكيد عيطنا من تبسة، خيار الناس. oui يعيشك، ربي يحفظك، بالحدود تونس ومهلي بالمقر. نحب هاد l'accent تاعكم، نحبو هاد اللهجة، نحبها، نموت عليها. ربي يخليك، ربي يحفظك. ربي يخليك. يلا أمينة، إلا ربحتي غادي تربحي ياسير اكسبريس 30,000 دينار جزائري. يلا ما خصكش تغلطي. ياسير اكسبريس، ياسير اكسبريس لو كان تربحي يعطيك 30,000 دينار جزائري ان شاء الله. يلا ياسير، وعرفي بلي كاين في ياسير واحد l'application تقدري ديريها في التليفون تاعك، تبعتي لهم واش راكي حابة تشري بلا ما تخرجي، بلا ما تعيي روحك، هما يجيبوا لك حتى المنزل، يجيبوا لك كاع واش حبيتي في 30 دقيقة. يلا ياسير اكسبريس le top. يلا امينه، نشوفوا فقرتنا اللي بقاو. عندنا تبع شبكتنا وعندنا l'objet، واش تختاري امينه؟ واش كاين؟ كاين تبع شبكتنا وكاين l'objet، واش تختاري؟ l'objet. يلا l'objet راكي عارفه وين راه؟ parce que انا والله ماني عارفه وين راه. اليوم ما بغاوش يقولوا لي، اليوم ما بغاوش يقولوا لي باش ما نوري لكمش. خطره جاية قبل ما نبدا l'émission خصني نحوس على كاع البلاطو، ندوره قد بقد. لازم تساعديني. والله العظيم ماني عارفه يا امينه، والله ما راني نكذب، ما بغاوش يقولوا لي. منال، منال، حنبوك حنبوك عاونيها. قدرت تعاونها. منال يا شوفي. منال وينك؟ منال سباك سباك عيط سباك سباك. منال بديت نزعف. ها alors عندنا لوفينا ما كان فيها والو حاجة زياده. انا اليوم تقولوا نعميت اليوم، والله ماني عارفه وين نحطوا هاد l'objet. زيدي تيا زيدي، راهي فرحانة اللي راهي فرحانة اللي ما لقيتش l'objet. البارح كانوا هنا نظاريات، زعما تكون في la voiture impossible ما يقدروش يعرفوا، ما كانش. حتى les caméramans ما بغاوش يقولوا لي، راكم مقرينهم كامل. يلا وين راه هاد l'objet؟ امينه والو ما لقيتيهش. امينه على حنبوك، على اختاريتي l'objet mais ما كيش عارفه وين راه. هاكا اختاريتي حاجة واحدة اخرى. غيري لي انا معاك حتى كي ما تقدريش تغيري. لقيتيه ولا ما لقيتيهش امينه؟ لا ما لقيتوش، انا ما عرفتش l'objet وين هو. امينه مع الاسف. شوفي مازال باقي لك الفرصة، الجوائز الاسبوعية والشهريه. يلا تقدري تبعتينا des selfies، pourquoi pas طيح فيك انتيا وتربحي معنا جائزة اكبر من راه موجودين في الجوائز اليومية. يلا نشوفوا الى عندنا un autre appel. يلا نسمعوا ديما رابحين، وانا راني باغية نحوس على هاد l'objet parce que اليوم ما لقيتهش. الو معاكم الشروق. معنا ديما فرحان، اسئلتنا سهلين، شروق سهران ديما معانا رابحين، ما فيش télécommande معانا branchés، البلاطو ديالنا يقدر يربح كل شيء. الو الو وديما رابحين، سؤال سهل فيها تجاوب كل المشاركين. لغزك يا فنان ركز جاوب devine، سافر لكل مكان، هذا البلاطة يا دراوي، شبكتنا تربح برامج من كل نوع، ركز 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 في عقلنا مثل اللي يقول. الو الو وديما رابحين، سؤال سهل فيها تجاوب كل المشاركين. منال c'est pas sérieux، c'est pas sérieux، ما لقيتش l'objet. اني حوست partout. ما كانش l'objet. يلا معليش دوك بالك مشاهدينا الكرام راهم شافوا l'objet. يلا نشوفوا عندنا اتصال اخر. الو مساء الخير. خديجة من بومرداس. كي راكي؟ لاباس الحمد لله. الزول كي راهم ناس بومرداس؟ لاباس الحمد لله. ça va راكم bien؟ خديجة راكي عارفة وراه l'objet parce que من صباح راني ندور ما لقيتوش. أنا ثاني تكلمت. يلا انا صاي بديت نتنرفا، انا mais ما نعرفش l'objet وما نقدرش نعاود جمهوري الكريم نتنرفا. Oui bon يلا، شحال باقي لنا فقرات اللي رايحة تلعب معنا؟ نشوفوا الفقرات اللي بقاو لنا. ها خديجه، شبكتنا، تبع شبكتنا، وعندنا l'objet. واش تختاري خديجه؟ تابع. يلا نشوفوا تابع شبكتنا، jingle. شبكتنا تربح برامج من كل وركز راح يفرح. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، عدد جديد من برنامج رسائل الحرمين، نروي لكم قصصا جميلة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، نتتبع مسارات النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يلا نحيو رضوان حسين اللي كان معنا في الشروق، نحيوه الزميل تاعنا ونقول لك صحة رمضانك. يا درا لقيتي الإجابة؟ ياسمين، عندي السؤال. الرسالة اللي كانت، واش كانت الرسالة تاع برنامج رسائل الحرمين؟ Est-ce que تعرفي برنامج رسائل الحرمين ولا لا؟ نعرفه. تعرفي؟ اللي كان تصويره في مكة المكرمة، محرمة plutôt، pardon. مكة. الو. مكة المكرمة. كان تصويره ايه؟ كان تصويره في مكة المحرمة. مكة المكرمة. واش راني نقول انا؟ Pardon. الو. Oui allô، قلت لك كان تصويره في مكة المكرمة، كان تصويره تما. Est-ce que تعرفي، تفرجتي ولا لا؟ الو. الو. Est-ce que صح تبعي شبكة شروق ولا لا؟ تلفتها لي خديجة. قولي خديجة، ها واش بيني؟ مين ذاك نتفرج. Est-ce que تعرفي برامج الدينية تاع رضوان ولا لا؟ شوية. صح. Est-ce que كاين معك في الدار واحد يتفرج عليه ولا يقدر يعاونك parce que باش تربحي معانا؟ يلا. نعم. اعطيني. الو. اعطيني. يلا ما الاتصال انقطع للاسف. يلا نشوفوا اللي عندنا اتصال واحد اخر، منال. يلا اللي مازال ما عيطش، راكم تشوفوا les numéros راهم اسفل الشاشه، عيطوا لنا ان شاء الله تربحوا الجوائز اليومية معنا. باقي لنا deux questions، deux réponses، deux cadeaux ان شاء الله. الجوائز راهي تربحوها معنا اليوم. والله لا عييت اليوم. ايا يلا نروح نشوف شوية، نروح نشرب شوية ما. يلا نسمعوا ديما رابحين بلا ما تعيطوا لنا في الهاتف، راني vraiment قارع وماذا بيا كامل تربحوا. يلا جيبوا لي قهوة، جيبوا لي، خصني قهوة انا اليوم. الشروق معنا ديما فرحان، اسئلتنا سهلين، شروق سهران ديما معانا رابحين، ما فيش télécommande صنعانا branchés، البلاطو ديالنا يقدر يربح كل شيء. الو الو شروق وديما رابحين، سؤال سهل كل المشاركين، لغزك يا فنان ركز جاوب devine، سافر لكل مكان هذا بالعطا يا دراوي، شبكتنا تربح برامج من كل وركز راح يفرح في عقلنا مثل اللي يقول. الو الو شروق وديما رابحين، سؤال سهل جاوب كل المشاركين. شوفوا كانت خادمت لي، كانت تالفت لي. على خاطر ما كانش على بالي وين راه l'objet. راني لقيتو وان شاء الله اللي يعيط نعاونو. ما حبيتوش تقولوا لي. شوفوا، نلقاوه بزاف في شهر رمضان الكريم هاد l'objet. يلا عيطوا لنا، عندنا اتصال ولا لا؟ يلا، ما كانش اللي ما يشريهش في رمضان. يلا راني نتسنى انا في الاتصالات. اليوم طولتوا عليا، ما كنتش تعيطوا لي بزاف. اول اتصال من بوسعادة، رقيه. اهلا. صحة فطورك رقيه. الله يسلمك، الله يسلمك. كي راكي اختي، كي راكي؟ والله على باس الحمد لله. نحبك بزاف بزاف بزاف. كيفاش؟ نحبك بزاف بزاف بزاف. انا تاني نحبك، ça fait plaisir، ربي يخليك. انا تاني نحبكم ونموت عليكم. شكرا، الله يخليك لينا. ربي يخليك رقيه. شكرا يا رقيه، شكرا والله. هذوك نبكي انا، خوفا نبكي. شكرا شكرا، الله يخليك لينا ان شاء الله. خليني نسمعها منال، راكي تهضري بزاف. ان شاء الله. قولي لي رقيه، كيفاش راكي مفوته رمضان؟ عندك الدراري؟ وين راكي؟ احكي لي. عندي طفله الوحيدة. ربي يخليها لك وربي يشد لك فيها ويخليها لك، وان شاء الله ان شاء الله تفرحي بيها وتزوجيها وتكبر. وشحال عندها من عام؟ ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. شحال عندها؟ زيد 85. وبنتك؟ بارك الله. بنتي زيد 85. l'âge تاعي تما راهي مراة، الله يبارك. ما شاء الله. راهي مراة، ربي يخليها، ربي يحفظها. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. يلا رقيه، طيب شوية ولا ما طيبش؟ تعاونك في الكوزينة؟ لا لا تعاوني، راهي يدي اليمين. راكي معلمتها زعما طيب وكاع. راهي يدي اليمين. قولي لي رقيه، انتم واش الحاجة اللي طيبوها زعما في رمضان اللي لازم تكون في المايده، لازم تكون في الطاولة؟ شوربة فريك. C'est bon. والبوراك. والبوراك، هذه 30 يوم، 30 شربه فريك ولا تبدلوا؟ 30 يوم. ما تبدليش، ما ديريش شوربة، ما ديريش تشيشه، ما ديريش حريره، ندير كلش، انما هذول رئيسيين. يا غاية غاية غاية. قولي لي الفقرات اللي راهم باقيين لنا هما. ها؟ الفقرات اللي باقيين لنا. الو والله ما سمعتك زين. باقي لنا لغزك يا فنان. تبع شبكتنا، صاي كملنا مع لغزك يا فنان. باقي لنا تبع شبكتنا، وباقي لنا l'objet اللي راه في البلاطو. اختاري لي انت السؤال. انا نختار لك يا رقيه، غادي تحصليني. انا حبيت قدرتك مثل بنتي. انا نعاونك الا بغيتي في l'objet parce que لقيتو. لا لا لا. ربي يخليك ان شاء الله. يلا الا ربحتي رقيه تدي 30,000 دينار جزائري من عند ياسير اكسبريس. Oui صح. يلا هيا لازم تربحي. واش تدي؟ تدي l'objet ولا تابع شبكتنا؟ تبع شبكتنا اللي دروك. اول مرة نشارك انا. اول مرة تشاركي، ما راكي عارفه بصح شوية كيفاش دعوه. صح. تختاري l'objet. كاينه حاجة راهي في البلاطو. اللي ماشي موالف نحطوها. وهذه نلقاوها بزاف في رمضان. راكي تشوفي في la télé، شوفي راهي غير تما محطوطة في الارض. قالت لي في لوغيات، قالت لي راهي رفديه وريهولها خير. هيا ديري لي. يلا السؤال ساهل. يلا اختاري. هيا اختاري. يلا اسئلتنا كاع ساهلين، الا تبعي شبكة الشروق ساهله، ولا كي باغية تعرفي l'objet، قلت لك كاين un objet في البلاطو تاعنا اللي ماشي موالف نحطوه، ورانا نبينوه لك زعما. شوفي في la télé، شوفي. رانا نوروه لك، راكي تشوفي. ايه. هي شا هو l'objet؟ اها. ما كيش فاهمه كاع رقيه، ما كيش كاع قابضه. خلاص انا شايفه. صح، عيط لبنتك تعاونك. ايوه، ديري لي سؤال. نروحوا تبع شبكتنا parce que je pense qu'elle a pas compris. هيا تابع شبكتنا. يلا نشوفوا تبع شبكتنا، يلا هاي. شبكتنا تربح برامج من كل وركز راح تفرح. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدي الكرام، عدد جديد من برنامج رسائل الحرمين، نروي لكم قصصا جميلة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، نتتبع مسارات النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يلا رقية، تتفرجي شوية، تتفرجي هاد انا نتفرج. يلا، واش هي الحلقة الرابعة على شاه كانت تهدر؟ الحلقة الرابعة؟ اه. ما الحلقة الرابعة من برنامج رسائل الحرمين. بالك ما لحقتش بيها، انا نشفى في الجامع. لا، malheureusement. يلا شوفي، وريت لك l'objet، بغيت نعاونك ودرت لي عليا يا رقيه يا رقيه. معليش، ان شاء الله عندك فرصة واحدة اخرى، تبعتي لنا سيلفي في الصفحة الرسمية لقناه شروق في الفيسبوك، ان شاء الله تربحي جوائز الاسبوعية ولا الجوائز الشهرية ان شاء الله. رقيه تربحي معانا، ما تخرجيش كيما هكا، انا اللي نحب لي يعيط لي يربح. يلا نشوفوا عندنا اتصال اخر. يلا عندنا اتصال. الو الو. الو، مساء الخير ياسمين. مساء الخير امينه. راكي لاباس؟ صحة فطورك ربي. صحة فطورك امينه من غردايه. ايه، رانا اليوم راني فرحانة parce que من partout راكم تعيطوا. الله يسلمك، تعيشي، راني في السمانه وانا نعيط لك. هذه سيمانه كي تعيطي لنا، ها شفتي كل نهار بخيرو. اليوم ان شاء الله تربحي معنا امينه. شوفي، ان شاء الله يا ربي. يخصك ت concentrer، عندنا زوج تاع الاسئله، عندنا تربحي l'objet. كاين واحد l'objet راه هنايا يدور غير هنايا في البلاطو، ما راهش بعيد عليا. وكاين ثاني سؤال اخر اللي تابع شبكتنا اللي بيناه دروك. est-ce que راكي تتبعي شوية في شبكة الشروق ولا لا؟ والله عاودي لي السؤال ياسمين. عندك اختيار حبيبتي امينه، عندك اختيار بين تبع شبكتنا ولا l'objet اللي في البلاطو، واش تختاري؟ تبع شبكتنا. يلا تبع شبكتنا، jingle. تبع شبكتنا تربح برامج من كل وركز راح تفرح. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدي الكرام، عدد جديد من برنامج رسائل الحرمين، نروي لكم قصصا جميلة عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، نتتبع مسارات النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الو امينه، امينه راكي معايا؟ اي راني معاك. يلا في برنامج رسائل الحرمين، est-ce que تبعتي، est-ce que راكي عارفه الحلقة الرابعة على شاه كان يهدر؟ تعيشي ياسمين، شوية ساعديني. كيفاش؟ شوية ساعديني. وعلاش اختاريتيها من قبيلة رانا نبينوا فيها، انا حسبت عندك الاجابة، لو كان رحتي غير عند جوجل جوجلتي. درك انا نعلمكم كيفاش تروحوا تجوجلوا. بدلي لي السؤال. صح، تختاري l'objet. باهي، نختار l'objet. يلا هيا اليوم غادي ندير فيكم faveur يا امينه، ما تخرج، قولي لي وين راه l'objet. يلا امينه. نعم. مينا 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 مينا، ايا قولي لي وين راه l'objet. والله ما فهمتك. l'objet اللي راه في البلاطو وين راه؟ حاجة اللي زيادة زدناها في البلاطو اللي ما كانتش البارح، كي تقول هذه سيمانه كي تعيطي تسمى تقدري تشوفي حاجة اللي هي زيادة. الماعن. Non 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 non. للاسف. صاي بديت نزعف، بديت نزعف. انا نحبكم كاع تربحوا. يلا ان شاء الله تكونوا معنا، وان شاء الله كثروا من الاتصالات. راكم معنا تشوفوا في اسفل الشاشة هاد les numéros، اتصلوا بينا وتربحوا. باقينا زوج تاع جوائز اليومية، باقينا ياسر اكسبريس 30,000 دينار جزائري، وعندنا ثاني un pack من عند لوفينا. يلا عيطوا لي وان شاء الله تكونوا من الفايزين. واللي يحب الجوائز الكبرى كيما هاد le salon، كيما هاديك la chambre à coucher، كيما la parure، كيما la voiture، قلت لكم بعتوا un selfie موراكم في الشاشة نشوف برنامج ديما رابحين، تبعتوا الاسم، اللقب ورقم الهاتف في الصفحة الرسمية لقناه شروق في الفيسبوك. هذا ما كان، تبعتوا غير سيلفي. يلا عندنا اتصال من عين بنيان. نشيدة. هلو نشيدة. الو السلام عليكم اختي ياسمين، كي راكي؟ ça va الحمد لله، ça fait plaisir حكمتك ياسمين. نشيدة انا تاني فرحانة بك وان شاء الله تنجحي. رحتي لجوجل ولا ما رحتيش؟ والله يا ياسمين منين دار رمضان انا نسي نحكمك والو. ايوا شفتي دروك حكمتيني، تما ما تعبتيش على باطل. ياسمين راكي هايلة في ولاد في بابور اللوحة. راكي هايلة، عجبتيني. شكرا. شفتي كيفاش ندابز ولا ما شفتيش؟ كيفاش نزعج؟ شفتيها كاع. ما انا العقل فيها. هيا ان شاء الله كاع البرامج يعجبوك ان شاء الله في الشروق. لا لا هايلة ولا غير كنتي هايلة. ربي يخليك نشيده. صح قولي لي بيناتنا وين تحبيني، في التمثيل ولا في الغناء؟ ولا في زوج، بصح كثر التمثيل كنتي هايلة بزاف. شكرا. والتقديم انا ما نقدرش نقول بلي انا منشطه، انا غير نحبكم جيت نبدل لكم كادويات وصاي. ولا غير كنتي هايلة. ربي يخليك، ربي يحفظك. يلا نشوفوا الفقرات، نشوفوا واش تختاري. نعم. يلا عندنا تبع شبكتنا وعندنا l'objet، واش تختاري؟ واش كاين؟ عندنا تبع شبكتنا وعندنا l'objet، واش تختاري؟ Objet. يلا l'objet واش هو؟ نشوف ال plateau. Oui شوفوا البلاطو. خويا اختي ياسمين. فانوس. Oui bravo. والله لا كاميرامان هايل. شو اليوم كاميرامان عاوني باش تربح. نشيدة مبروك عليك. يلا مبروك عليك الفانوس وتزيد معاك ياسر اكسبريس 30,000 دينار جزائري. برافو عليك، برافو. يلا déjà يلا كانت آخر جائزة اللي داتها نشيدة. Déjà la fin، أنا مانيش مأمنة بلي déjà la fin. يلا نلقاكم غدوة إن شاء الله، ويكون كاين ثاني جوائز يومية، وما تنسوش تبعتوا لنا des selfies باش تربحوا الجوائز الأسبوعية والشهرية. وحشتكم هذا ال week-end، أني فرحانة اللي رايحة نفوت معكم كاع الأسبوع، وكثروا ب les appels باش تربحوا معنا. يلا نحبكم بزاف وصحة سحوركم. تشاو تشاو. معكم الشروق. معنا.